اذا انتيا باش تقعدي طول عمرك خايفه، نخاف نونجاجي، نخاف نغامر في هذيك الخدمه، نخاف نسيي، نخاف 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 نخاف، ولو كان نخسر، ولو كان ندير، ولو كان ولو كان، روحي سيي. راني خايفه، نخاف نخسر، وكي نخسر واش ندير بعد؟ واش يقولوا لي بعد؟ يضحكوا عليا الناس. بعد مازلنا في الناس ندورو، مازلنا غير في الغاشي الغاشي ندورو. الله يسهل على كل واحد. Je préfère نسيي ونحاول ونتعلم خير ما نعيش حياة في الركود هكا وجامده وقاعدة وحاطه يدي على خدي ونحسب الفلتان وعلان ونعس في الناس وندخل في ال social ونشوف الناس تنجح والناس تدير والمصاغر تطير وانا راني قاعد في بلاصتي. علاش؟ Parce que نخاف، نخاف من وهم، نخاف من فكرة حطيتها في راسي. كيفاش تفولوا للشر؟ علاه تفولوا للشر؟ انت مازال ما بديتيش تخسري. علاه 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 ديروا لي هكا؟ ربي حنين كريم، وعمرها الخسارة ما تكون خساره، parce que الخسارة تعلمك. كي طيحي تتعلمي باش ما تزيدش طيحي نفس الطيحه. نطيح طيحه واحدة اخرى معليش، صافي ماشي نفس الطيحه. يلا الحياة نعيشوها خطره، نعيشوها خطره واحده، ما تعيشيهاش مربعه يديك. تخيلي بلي تعيشي حياة complète وانت ما حاولتيش، ومن بعد كي تكبري وتقولي خلاص trop tard ومنا ومنا ومنا، تولي تندمي على انك ما حاولتيش. Je préfère نحاول ونخسر ونفشل خطرة زوج وثلاثة ونتعلم من خسارتي ومن ربحي ومن فشلي وكل حاجة، خير من نقعد في بلاصتي à vie.